بداية قبل ما اتكلم كتير عن الحاجات اللي جبتها، مش كل حاجة هقولها مش هكررها تاني معناها انها سيئة او مش كويسة، لا خالص. هي معناها ان الحاجة دي ما ناسبتنيش او ما اشتغلتش معايا كويس، لكن انا بديكي فكرة لو انتي بشرتك زيي او لو انتي طبيعتك زي طبيعتي ما تشتريهاش. غير كده مش كل الناس اللي بتقول ان الحاجة دي مش هكررها تاني مش عشان هي سيئة، علشان ما عطتنيش النتيجة اللي انا كنت عايزاها، ما ناسبتش بشرتي، ما ناسبتش طبيعتي. كان عندك فيدباك الحاجات دي عملت ايه مع موني ستايل. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اهلا بكم مرة تانية في قناتي، قناة منال سليمان، وشعار القناة موني لايف ستايل. حبيت اعرفكم بنفسي، انا رندا فؤاد، ميك اب ارتست وفيل ديزاينر، والقناه بتاعتي ان شاء الله هتفيدكم جدا لان احنا بنقدم ريفيوهات عن الميك اب، وكمان مؤخرا بدات اعمل اكلاتي المفضله وبنعمل توتوريال ميك اب، وكمان بنتكلم عن كل حاجه تخص البنات. يا رب اكون ضيفه خفيفه عليكم واتمنى ان انا ادخل قلوبكم بسرعه. ما تنسوش طبعا بعد ما تخلصوا الفيديو هنا تيجوا على قناتي علشان تشوفوا الفيديو بتاعي انا كمان، وكمان تخشوا تتفحصوا في قناتي، وانا واثقه ان شاء الله انها هتعجبكم. واشوفكم على خير في فيديوهات جديده ان شاء الله وتعاونات كتيره ان شاء الله. باي باي. بتمنى بعد ما تشوفوا الفيديو عندي تروحوا تعملوا لها سبسكرايب وتقولوا لها انكم من عندي، ويلا بينا على الحاجات مش هكررها تاني، مش هشتريها تاني. هتكون بداية الفيديو هي حاجة اتكلمت عنها قبل كده وعملت عنها ريفيو كامل، لكن ما زلت عند رأيي وهي لن أكرر استعمالها، ألا وهي الحاجتين دول الاتنين ريموفر ميك اب. هو بصوا هم خلاص، بس بحاول في كل مرة. طبعا الازازة لسه دي بحالها اخدت منها اقل من الربع. هي جلوس اند جلوري ميك اب ريموفر، دي اول واحدة. والتانية اي ميك اب جيل ريموفر. خلي بالكم من بوتس انا معرفش موجوده في كل البلاد ولا لا، معرفش موجوده في مصر، اعتقد مش موجوده في مصر. الاي جيل مش الكريمي او الميلكي كويسه. الاي جيل ريموفر مش هشتريه تاني خالص، وما انصحكيش تشتريه، لان دي بقى مش محتاجه بقى بشرتك او مش بشرتك، دول الاتنين مش بيشيلوا زي ما انتي عايزه الميك اب، سواء تقيل او خفيف برضو بيسيبوا اثر لسه للميك اب على بشرتك، وده مش كويس، يضر البشره. ودي اول حاجه. الحاجه التانيه هقول حاجه هاي اند وحاجه دراج ستور. اول هاي اند ما عجبنيش شيسيدو. اول مره اتكلم عن شيسيدو في حاجه ما تعجبنيش. شيسيدو ممتاز في السكين كير. شيسيدو من الشركات اليابانيه المحترمه جدا وبحترمها وبحييها. الحاجه اللي ما عجبتنيش عنده هو الصن بلوك. صن بلوك اويلي قوي، ده النوع اللي جبته اسمه اكسبرت بروتكشن لوشن، فيري هاي بروتكشن. اما بحطه على وشي بيزيت، رغم اني برجه كويس بيزيت قوي. تخيلي وانا بشرتي جافه ما بيعجبنيش، تخيلوا بقى لو حد اويلي او مختلطه. ما عجبنيش خالص، لكن بستعمله بصراحه علشان طبعا غالي، كان حوالي 13 دينار. بستعمله على ايدي وبستعمله للولاد، لكن سوري شيسيدو مش هشتري ده تاني. اقول على حاجه دراج ستور، الا وهي كاترس. القلم ده جبته من مصر قبل ما اجي عشان اجرب حاجات كاترس. عباره عن سبونجه كده زي ما انتم شايفينها اهي. هو قلم، قالت لي ان هو ينفع هايلايتر وينفع شادو. مش حلو خالص، اللمعه اللي فيه خفيفه قوي، مجرد ما بتتحط بتطير اهي، بتطير ما بتعملش معايا اي حاجه. بحطها وانا رايحه الدوام. يمكن انا كنت مخطئه في اختيار اللون، بس انا مش هشتري من الاقلام دي من كاترس تاني. اقول لكم بس هي اسمها، شفتوا عجبني، انا بحب اللون ده، لافندر ام سي كوين او كيون. مش حلو، سوري كاترس، مش هشتري الاقلام دي بالوانها مره تانية. عدسات فريش لوك، انا بقالي 3 شهور، هي خلاص اكسبايري، انا بستعملهم لمده 3 شهور وبرميهم. انا مش بجيب الشهريه،
ولا الثانويه، بجيب بس اللي هم، حتى الثانويه بستعملها بس لمده 3 شهور. فريش لوك تقيله قوي على العين. عدسات فريش لوك بتحسي ان في حاجه جوه عينك بمقارنه ببيلا، بالمقارنه باي نوع تاني. انا استعملت يمكن بيلا وفريش لوك، ما استعملتش غير النوعين دول. دي تاني مره اجيب فريش لوك وعطيتها فرصه مره تانية، يعني ان بتوين خدت بيلا. ام سوري، تقيله، بتخيل لي عيني مع فتره، مع اني بقول لكم بستعملها 3 شهور، يعني ما اعرفش، يمكن المفروض استعملها شهر واحد، ما اعرفش، بس تقيله. السماكه العدسه نفسها تقيله جدا. فسوري فريش لوك، مش هشتري منك تاني. لورا مارسيه البرايمر بتاعك يمكن انا جبته غلط، يمكن ينفع لبشره تانية غير البشره الجافه. انا مش هشتري ده لانه ما ينفعش البشره الجافه، ينفع للبشره الدهنيه او المختلطه. يبقى لو بشرتك جافه ما تاخديش لورا مارسيه البرايمر. البرايمر ده عباره عن اسمه سيكريت فينيش مات فينج. هو بيدي لوك مطفي او بيتحط على التي زون لو بشرتك مختلطه، ولو بشرتك دهنيه ممتاز جدا. انا دلوقتي طبعا مش هقدر ارميه، هكمله، لكن بحط مرطب عالي جدا واويل علشان انفع احط البرايمر. بيقفل المسام حلو جدا، بيدي لوك مطفي جدا، لكن ما ينفعش مع البشره الجافه. لو بشرتك جافه ما تاخديش لورا مارسيه برايمر النوع ده. نروح لحاجه دراج ستور وهي ريميل. ريميل ايم سوري، ده جبته وانا فرحانه بيه من الكريم اللي فيه. ده ليب لاينر، ليب لاينر ريميل زي ما انتم شايفين اهو. مجرد ما هحط منه، بصوا انا يعني هحاول اعمل كده، ويمكن هتلاقوني في فيديو حطيت منه. مجرد ما باجي استعمله بيقطم على طول وبيطلع بالمنظر اللي انتم شايفينه ده، بيتكسر. عايزه اقول لكم هو حطيت منه 3 مرات، في كل مره بيقطم القلم، رغم ان هو طري جدا جدا، انه حته ويقطم منك، تبصي تلاقي نفسك ما قدرتيش تكملي الليب لاينر زي ما انتم شايفين. سوري ريميل. لانكوم، انا بحب لانكوم جدا، بحب برفانات لانكوم جدا، ما اقدرش اتكلم عنها. جبت من لانكوم قبل كده سي سي تحفه، لكن للاسف كان ليميتد اديشن، او كان انتاج خلاص مش هيكرروه مره تانية. اول مره اقول عليها او اقول على منتج عندها اني مش هكرره مره تانية، وهو الفاونديشن اللي هو اسمه ايدل الترا او تنت ايدل الترا. هو في اس بي اف 10، مكتوب عليه اويل فري، يمكن ده ينفع للبشره الدهنيه، لكن لو بشرتك جافه ما تاخديش حاجه من لانكوم اويل فري. مع الوقت تحسوا انها قلبت زي عارفين الاسيتون او الكحول، ما قعدش 6 شهور وحسيت ان خفيف قوي، ما بيغطيش كويس. اويل فري بينشف لي بشرتي، بيعمل لي خطوط كده، ما عجبنيش خالص خالص. دراج ستور نيكس، دي لوز باودر نيكس بروفيشنال ميك اب. ناس كتير بتستعملها، ما عجبنيش فيها ريحتها. اول ما بتحطيها بتتناثر، يعني بتحطيها بتعمل كده جو، وانتي لسه بتحطيها تحت العين تطلع كده، ولازم تكحكحي لما تحطيها. خفيفه قوي، تحسوا ان زي عارفين غزل البنات اللي هو لما تمسكيه وبعدين تعملي كده فيلزق كده، يعني اللي هي المسكه الاولى هشه وبعدين تمسكيها تحسي انها كده. بتعمل بعد كده مع التصوير حاجات بيضة، يعني كذا مرة احط ميك اب وبعدين احطها واطلع اتصور بره، الاقي مع الصورة هنا في ابيض تحت عيني كأني مريضة. فان واي اكس اتش دي ستوديو فوتوجينيك، هم مكتوب عليها فوتوجينيك فينيشنج باودر، او اللي هي طبعا اللوز باودر ان واي اكس. اتمنى ما حدش يستعملها، مش هشتريها تاني. للاسف اني اقول في قناتي، معرفش حد اتكلم عنها ولا لا، جيفنشي. اهي الاسم بتاعها، اي شادو باليت. بصوا هتلاقوني حتى ما استعملتهاش كتير. فيها كريمي شادو، لا كريمي بلاشر،
بلاشر كريمي واربع الوان شادو. مش بيجمنتد خالص، هي المفروض فيها مات، واحده مات وثلاثه شيمر. الشيمر عامل زي الحاجه اللي هو يعني تحطيها، اوريها لكم مثلا. بصوا المفروض ان ده ذهبي، اعمل كمان واحده كمان عشان تشوفوها. بصوا مفيش اي حاجه في اي حاجه، وغاليه كانت جدا جدا، وكنت جايباها من الديوتي فري من المطار. الباكجينج بتاعها شيك، شكلها حلو. دي علبه قلت ادي فرصه، بعد كده نزلت سافرت تاني جبتها برضو من الديوتي فري، بتكون اقل سعرا من بره. دي كمان برضو كلها شمر، قلت اجيب الشمر كله، اجيب. قالت لي لا دي اقوى ودي احسن ودي الحاجه الاحدث، فجبتها برضو. اولا فول اوت، بتحطي في الاول تديكي اللمعه وبعد شويه اللمعه كلها بتطير. الشمر بتاع جافينشي طبعا، ودي حاجات من الهاي اند مش هشتريها تاني. مايبلين، النهارده انا معايا كذا حاجه المايبلين، رغم ان في حاجات قويه جدا مجهزاها لكم ومجهزه لكم فيديوهات من مايبلين حلوه قوي. انا بحط القطره عشان اطريه. ما عنديش بصراحه الاويل بتاع انجروت، لكن بالمقارنه بلورا مارسيه، لورا مارسيه احلى، طري قوي بيجمنتد. البيجمنتيشن بتاع ميبلين لازم تحطي مره وتعيدي مره تانية عليه عشان يديكي البلاك اللي انت عايزاه. جيل لاينر ميبلين بينشف بسرعه جدا. الشادو اللي هما بيبقوا كده لوحدهم اهو، بيتكسروا بسرعه قوي. البيجمنتيشن بتاعهم مش حلو، اللي هي الشادوهات اللي بتبقى لوحدها ساعات بينزل عليها عروض، بجيبها جدا، بجيبها على طول في العروض. الشادو الفردي ده بتاع ميبلين بيتكسر بسرعه، بيقع بسرعه، بيتطاير بسرعه. سيفورا، الايلاينر سيفورا، انا مجربتش الاسود، ما جربتش غير اللون الازرق. ميه، خفيف جدا، هوريهولكم على ايدي برضو. شوفوا خفيف جدا، عامل زي الميه. لما رحت وقلت للبنت اللي بتبيع هناك قالت لي لا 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 انت ترجيه، ولما يترج هيديكي نفس اللون. سيفورا لاينر كلر نو. ان واي اكس كمان عندهم ستيك كونتور. الستيك كونتور بتاعهم زي ما انتم شايفينه اهو، دي الدرجه الوسط او الميديوم، في درجه تانية، هم 1 2 3، ده رقم 2 عشان بس مبقاش ظلمت الماركه. ادي الرقم بتاعها، يا رب تكونوا شايفينها كويس اهي. رقم 2 خفيفه، المفروض ان ده كوريكتور، سوري ده كونتور اهو. مجرد ما بتوزعيه تمام، مفيش اي حاجه. اتقطم بسرعه، شوفوا اتكسرت بسرعه، ما استحملتش خالص. واخر حاجه في الفيديو هي لوريال اللايتر دروبس. هايلايتر دروبس بتاع لوريال خفيف خالص زي الميه. برضو هوريهولكوا على ايدي، خليكوا على ايدي ارجو كويس. بحطه مع الفاونديشن، بحطه ساعات لوحده كده وانا رايحه مثلا الصبح الدوام. مفيش ميه، ما بيديش اي حاجه خالص. بعد تحطي الفاونديشن وتحطي الباودر يمكن يكون مرطب، يمكن بيدي نضاره، لكن مش هايلايتر. لو بشرتك دهنيه مش هيمشي معاكي خالص. لو مختلطه وانت بتحطي اصلا في الاماكن الهايلايتر معروف ان بتبقى معظمها في التي زون، وانت بشرتك مختلطه يعني البشره بتاعتك بانت الديفوهات اللي فيها، لانه هو اويلي. انا حاسه ان هو مرطب اكتر من ان هو يكون هايلايتر دروب من لوريال. مش هكرره تاني، يمكن معاكي يكون كويس. بالنسبه لكل المنتجات اللي قلت رايي فيها، ده رايي الشخصي، هفضل اقول اول الفيديو واخر الفيديو. مش معنى ان الحاجه اللي قلت عليها مش هكررها انها وحشه، لكن ما استفدتش منها، ما عطتنيش النتيجه اللي انا عايزاها، عطتني النتيجه العكسيه. اتمنى ان كل حد يكتب لي رايه العكسي من الحاجات اللي انا مش هكررها تاني، يقول لي سبب ان هو هيكررها او ان هي كويسه معاه.
ويا رب النهارده التعاون والفيديو يكون عجبكم. بستنى كومنتاتكم على احر من الجمر. بقعد قدام التليفون ارد على كومنت. مش قادره اقول لكم الكومنتات بتريحني قد ايه، بترفعني لفوق. بحبكم قوي. وما تنسوش بعد ما تخلصوا الفيديو بتاعي تروحوا على رندا وتعملوا لها اشتراك، وكمان تعملوا لي لايك زي ما عودتوني وزي ما اتعودت منكم انكم بتساندوني وبتحبوني، وتروحي تعملي شير للفيديو بتاعي لكل اصحابك عشان يستفادوا منه، وتكتبي لي كومنت وتسيبي لي بوسه. واشوفكم على خير الفيديو الجاي. باي باي.